الجزائر الجديدة سوف أبني لكم الجزائر الجديدة. كل واحد عنده كرتونة ديال الحليب، كل واحد عنده كرتونة ديال الزيت، كل واحد يكون عنده كرتونة ديال الزيت، كل واحد يكون عنده دار، كل واحد يكون عنده محله، كل واحد يكون عنده سيارته. يا تبون يا تبون يا تبون يا تبون يا المجنون. السلام عليكم. المغرب هلك ليا العباد، المغرب ضرب ليا العباد وهلك ليا العالم وسال ليا مع الامم والاعداء وكاع اي كائن فوق الكره الارضية اللي كيحمل كره لبلدنا العظيم المغرب. المغرب جاب لكم الكاو كاو كاو كاو. صباح الخير ومساء الخير يا للروعة. لان حب البلاد تقدر تؤدي بك الى مرسطان. كنعيش في اوروبا وجيت باش ندوز congé ديالي هنا في المغرب. الساعة لقيت الاوضاع تبدلات بزاف، سبحان الله العظيم، ولا شي غلا اللي زعما انا كنبوظ لهاد الناس ديال هاد البلاد كيفاش كيعيشوا، بالاخص الطبقة الضعيفة. المغاربة كنجيبوها بدراع، الطبقة الضعيفة عند الله سبحانه وتعالى وعند هذا، عند الكشيفات ديالها كيخرجوا كيدمروا على راسهم. عمي نقول لك عمي واحد الحاجة، علاش جيتي؟ علاش؟ جاوبني بصراحة، علاش جيتي؟ درتيها ومشي. الله يرحمك. ها علال، ها علال، راني يهودي. لا لا لا، مش راني يهودي. درتي جريمة. تسنى ها العار. تسنى، عطونا اخبار. واش عرفتوا اش طاري في هاد المقطع هذا؟ هذاك اللي واقف ولد خو هذاك اللي كيهضر، وهذيك اللي مريحه شاده التربية مرت هذاك اللي كيهضر، هذاك اللي كيصور وكيهضر. جاي يدخل دارو لقى ولد خوه ناعس ليه مع مرتو. والمصيبة ماشي المرة الاولى وماشي المرة الثانية وماشي المرة الثالثة. اسمع معايا مزيان. عطونا اخبار في عطونا اخبار في الا عادي وجا باش نلقاك، راني يهودي. راه شفتك مقرب عليك. كنجيو تما. راه لا كتبقى فيا انت. وين نشدوا لك كاع لي نصبك ونشدوا نعطوهم الفلوس. كاين. الله يرحم ويمكم، الله يرحم ويمكم. عارف اللي كيدير. وهذه اللي داخل عندها اش هذه كتجي؟ مرت عمي. وزدتي وجيتي ليها. لا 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 عمي، انا معمرني ندور هنا. وجيتي ليها ودخلتي ليها وعارف. دخلت لها. لا لا عمي، يا عمي، يا عارف وليداتك. عارفه مرت عمك. الله يخليك بنياتك، عمرني ما ندور هنا، عمرني ما ندور، عمر شعيبه وطولها عمي. الله يرحم امي ماما، ها العار ماما. الله يرحم ماما. وديك النوبة اش درتي؟ تصيروا عليا، انا خاصم عليا با وقال لي سير بحالاتك. اييه. وانا يا عمي انا ما عندي عقل عمي. ورجعتي وجيتي لمرت عمك. يا عمي مجرم. ها العار، ها العار، راني يهودي وسلت من يديكم. واش هذه مرت عمك ولا ما مرت عمك؟ مرت عمي، مرت عمي. مرت عمي، انا يهودي. وجيتي أنا يهودي ما نسواش. انت يهودي. يهودي، يهودي. ها العار، الى ندور، الى ندور، الله يعطينا ال cancer. ورا هذيك النهار عطيتك العصا وقلت لك سير بحالاتك وقلت لك عمي حق الله، عمي عطيتني عصا وفرحت بها حق الله. ورجعتي. ايه عمي راه مع عمي. ها العار من هادي عمرك ما تشوفني. راك تدور وترجع. الى نجي الله، نجي صيفطني للحبس. والله شي انا من جيتي انا والله شي عيالات كنبيص ليهم، والله الا شي عيالات كنبيص ليهم وحق الله. ما واكثريه في هاد 2024 يعني بدون غنقولها بحال هكا، يعني فسدوا بزاف، واحد النوعية ديال العيالات فسدوا بزاف. شوفوا معايا. اللي خدمة مع 5:30 غادي نجي لداري، غادي نطيب وغادي نقابل ولادي. ولا قال لك راه ديك نوع خدمة كاين غير الكوزينة. ماذا سوف تقولي ليه؟ ودابا هو كيسمعك راجلك، دابا راسك مستقبلي. حاجة سميتها الطلاق، وغناخذ ليه الدار وغناخذ له طوموبيل وغنتزوج، غيبقى ينفق عليا انا وراجلك. انت وراجلك؟ مدونة الاسرة جديدة. سمعتو ولا ما سمعتوش؟ قلت لك غادي نطلقو، غنحيد ليه الطوموبيل وغيبقى يصرف عليها هو وراجلها. مدونة الأسرة الجديدة، مدونة الأسرة الجديدة على فكرة كلها فساد، يعني كلها فساد. يعني ممكن تقدري تمشي تنعسي مع راجل اخر وتجي الصباح تنعسي حدا راجلك وتنعسي مع راجلك، او يقدر راجلك يجي يلقاك مريحه في قهوة مع شي راجل ما يقدرش يدوي، يقدر يدخل للبيت ويلقاك ناعسه مع راجل وما يقدرش يدوي. لاناش من مدونة الاسرة الجديدة، ما كايناش شي حاجة سميتها مدونة الاسرة الجديدة. قولي franchement باغا تفسدي وصافي، هذا هو، واحد ما قادكش صافي، السلام عليكم. خاصو يدير الخاطر للمراة والعائلة المراة. الراجل خاصو يعطي الاهتمام للمراة. في المقابل هو شنو طالب؟ طالب غير راحة البال، هادشي كامل وباغي ريحه البال، باغي يجي يلقى غير هنا. وفي المقابل هاد المراة شنو وراه المراة؟ وشوف راه المراة par rapport لداكشي اللي متطلبات الراجل، والله العظيم الا الراجل مقهور. وفوتوا الرجال شوية وخفوا شوية وعفوا شوية على الرجال، وراه الرجال مقهورين في هاد الزمان. الله يهديكم. والله الا الله يكون منك الزرع والزريعه. كما قلت لكم سابقا، راه ماشي العيالات كلهم بحال بحال، النساء فيهم وفيهم، ايضا الرجال فيهم وفيهم، لكن النساء كما قلت لكم سابقا انهم طغاو بزاف بزاف بزاف. شوف عمر، انا نصرف عليك انا كل شيء، غير كون معايا راجل. شوف وشو سبحان الله العظيم، مسمار ثلاثة مصاحب مع علان، كون معاه غير راجل، فهمتي؟ كون معاه راجل يتصرف على. دابا هادشي واحد الفئة نسوية باغيين يوصلوا لهادشي، يعني الراجل يريح في الدار والمرأة يعني راه كاينة، راه ماشي ما كايناش، راه شاعت هاد الأمر هذا ديال أن الراجل مريح في الدار والمرأة خدامة. لكن لا جينا نطرحوا السؤال ديال هاد المشكل منين، هذا بطبيعة الحال غنلقاوه من الحكومة، لأن الحكومة كتعطي امتياز، أو الدولة كتعطي 90% امتيازات للمرأة باش تشتغل أو تولج إلى الشغل كيف ما كان. يعني راه une fois كيكون عندها الشعر تدي مؤخرة، راه غتدخل لأي شركة غتخدم، غتدخل لأي معمل غتخدم. بالعكس الرجل راه ما عنده لا مؤخرة ولا حتى شي زعتر، يعني عنده كتافو وعنده الله سبحانه وتعالى. يعني هذاك مالك أو ملك الشركة أو مدير الشركة أو المسؤول، يعني ما عنده ما غيدير بيا أنا باش غيدير بيا أنا. فهمتوا الديكور؟ يعني تحية سي علال. يا كبت الخشب. ايوا سير الله يمسخك اكثر من اللي تجي مسوخه. بسم الله الرحمن الرحيم. ما فيها والو، لا مزيانه، غير كل وكل بصحتك. هاكي خذي خذي خذي. ناري على شوها، وانتي مالك على هاد الشوها مالك؟ واش ما كاينش الدجاج؟ واش ما كاينش؟ شي عيالات كيديروا بحال هاد الديكور راه عيب اصاحبي، عيب عيب. والاخرى حتى هي شي كتصور فيها وكتقول لها خذي الخبز خذي الخبز. زيدي خبيز زيدي. غير خذيها معليش. يموت عليه واه طيب. ديالو في الثلاجة. بغيتي مناضة؟ لا بالله لا بالله. معليش غير دير. صافي. ما تدغمي. قلت الحرام هذيك اللي كتصور، بغيتي الخبز بغيتي مناضة بغيتي الدغميرة شوهات. انا نقول لكم نهار اللي غادي تنوض هذيك الاخرى تقول لها نجي ولا كذا، تقول لها سيري يا بطل الحرام راني مصورك في فيديو يا الجيعانه، انا اللي كنت كنعطيك الدجاج وانا اللي عطيتك المرقه وانا اللي عطيتك البغرير والبطبوط. ايه ولكم مني هاد الاغنية ويخليك ليلي يا بيضة مسلوقة يا عويد القرفه ويا قريفه مدقوقه. الحقوق ديالهم. يا قبة القمر يا القمر داوي يا مي هاد الجفافه يا مي هاد الجفافه ويخليك ليلي يا بيضة مسلوقة يا عويد القرفه ويا قريفه مدقوقه يا قبة القمر ويا القمر داوي يا مي هاد الجفافه. هذا شكون دخلو هنا؟ شكون دخلو هنا يا هذا؟ شكون دخلو هنا؟ يا مي هاد الجفافه. عايز يخرج. ما وفرتوا لنا حتى حاجة. تبوني قلنا انا نقوم بهم، انا نصنع لهم، وانا ندير لهم، وانا نبني لهم، وانا نقوم بالقلالي. علاه انا هذه على ما تقومش بها، يا على ما تقوم. ايه مسيو تبون، ايوا خاصك تجاوب على ال question ديال الطفلة، علاش ما تقومش بها؟ علاش ما تقومش بها؟ قول على ما تقومش بها. تعرف غير تهدر انا المجلس على ما تجيش تقوم لي انا بهذه، على ما ترفدليش. اعطيني حقي، اعطيني حقي، نلعب، اعطيني حقي، اصنع لنا الطريق بنلعب، نلعب في راحتي. الضو ما كاش، تريسينتي ما كاش، غاز ما كاش، حتى حياة ما كاش. اش بها؟ وفين هما فلوس الجزائريين بها؟ وفين ديتيهم بها؟ كليتيهم شرابه؟ كليتيهم شراب؟ خال تروح كل الدار تسيب الضرب. يا هاي قاع قاع على ما يطقوش يرفدوها، يا على ما يطقوش يتقموها. طريق غير ترابتر، غير ترابتر، على ما يطقوش يصنعوا، يا على ما يصنعوهاش. شو بوتو قاع مكسرين الاخر اللامبه، ما الضوء قطعه الضوء، الحنش يخرج من كل بلاصة، من كل بلاصة. فتحت هذا التراب وراه كاين الحين. يعني تبارك عليهم الجزائر الجديدة، الجزائر الجديدة، سوف أبني لكم الجزائر الجديدة. كل واحد يكون عنده كرتونة ديال الحليب، كل واحد عنده كرتونة ديال الزيت، كل واحد يكون عنده كرتونة ديال الزيت، كل واحد يكون عنده دار. تبا لك ولأمثالك. كل واحد يكون عنده محله، كل واحد يكون عنده سيارته. يا تبون يا تبون يا تبون يا تبون يا المجنون. شو ها اللي كنا داوين عليه، ها اللي كنا داوين عليه. شو ها بروشه خرجت الدخان من فمها، وفين يما ما غتلقاها رجليها. اولد الناس ما بغيتوش اخويا الدين انت تزوج بيه انت. ياك. انا عندي ما ندير به. أنا راجل. نقول لك الصراحة، حيت الرجال حاشاك ما بقاوش هنا، باقيين غير المثليين. واخشي ملي درتي حصيله ديال الجمع، اذا راه حتى خوك وباك راه مثليين. هنا كنقول مصطفى هذا الفيديو، شوف مع احتراماتي غادي يشوفوا كامل احتراماتي للرجال، للرجال. تقولها في الاول قبل ما تخسري الهضرة، حيت في الاول درتي الجمع قلتي ما بقاوش الرجال باقيين غير المثليين. حتى حسيتي بها داخل في الاعماق ديالك، عرفتي انك تقبشي الورقة مع خوتك المغاربة، عاد قلتي ديك القضية. هو راه عندك باك وعندك خوك وعندك عمك وعندك ولد خالك وعندك ولد خالتك، يعني ملي كديري الجمع راه حتى عائلتك حتى هما مثليين. هذا هو اللي كاين. راجل حرش ولا رطب؟ يكون رطب. بغيتو لا حرش لا رطب اخويا، اش غندير؟ نحك به مال ولا جيكس، نحك به انا البرامي. صافي interdit على الرجال. interdit. كل لقاو الخير في الرجالة ديال هذا المجتمع، ما غاديش يمشيو عند ناس اخرين ولا عند يعني تتقدم ما يمشيوش الامارات، ما يمشيوش. شوف اخويا، شتي الامارات راه اخر حاجة، راه الناس ولاو ملحدين باش داروا لجوء سياسي. كاين اللي راجل حاشاك ولا امراة ولا pédé باش يخرج من هذه البلاد، هذا راجل، ما بالو كامراة. يعني هذه البلاد تبقى شوية بشوية ان شاء الله. خوتي انا نقول لكم من هاد les lesbiennes، ما نقول لكم اي وحده كتقول لك انا رافضه الزواج وانا ما باغيش نتزوج وانا كذا، كتبقى lesbienne، يعني بلا ما نبقاو نكثروا. ازاي بتشوف المرأة؟ شريرة. شريرة؟ ليه؟ ده لو حطوا الست في هي وبليس في ازازة يطلع بليس يستغيث.